بقى شي واحد مرشي اخويا. والناس عزيز، والله الا عزيز. هما تيجاوبوني دابا. هاي هنايا. commissariat، انا هما دابا يدوزوا، دابا يبان لك دايرين. صافي خويا، صافي. ريح، هما دابا شنو حيد يدوزوا. الغطا؟ خويا، شكون انت؟ الله يرحمك، شكون انت؟ شكون انت؟ الله يرحمك. كدير؟ شكون انت؟ ابوك اخويا. حيد حيد، صور صور، حيد. حيد حيد اللعيبه، نشوفوا وجهه. عيطوا البوليس، عيطوا. حيد، عيط البوليس. انا نغوت البوليس، انا نغوت البوليس. عيطوا البوليس. الو، السلام عليكم اخويا. واحد السيد هنايا داير نقاب وتيتهجم على واحد البنت، داير راسو بانه هو راه مراة، هو راه لابس غير النقاب. هو شدينا عاد دابا. ممكن تجيو عندنا فهمتيني الزنقة ديال تيزي وسلي. حيد حيد. هما تيجاوبوني دابا هاي هنايا. commissariat، انا هما دابا يدوزوا، دابا يبان لك دايرين. صافي خويا، صافي. ريح، هما دابا شنو حيد يدوزوا. الغطا؟ صافي اخويا، الله يرحمك. وانا دايز، وانا دايز مع الطريق، وانا دايز اخويا. زيد. وانا دايز. زيد. وعدايز، والله الا عدايز. اش كدير؟ والله حتى غدايز. جلس. انا جالس. عيط البوليس. لا لا لا، البوليس لا، الله يرحمك. عيط البوليس. ما تصورنيش اخويا. انا نصوني عليهم، انا نصوني عليهم. ما تصورنيش صوني اخويا. عليهم. ما تعيطش غير البوليس. هما يجيو. الله يرحم لك الوالدين. جلس تما. خويا، ما تعيطش للبوليس، ما تصورنيش. انا نصوني عليهم. جلس. اصاحبي، ما تصورنيش اصاحبي، الله يرحم لك الوالدين. هادشي ليهم عدايز. ولا كيعدوا الله. راه عدايز اخويا. واخ، انا ما عمرش علاش. لا لا صاحبي، انا عدايز مع الطريق اصاحبي، ماشي انت نعرفك انا. راه عدايز اصاحبي مع الطريق، راه عدايز انا حيت تيجاوبوش اصاحبي، بلاتي دابا يجاوبوا دابا. محلفين عليا شي وحدين اخي، ودايز منهم مدرق عليهم اصاحبي، ما يشوفونيش. انا مزوق عند نمشي. جلس جلس تما، جلس. الله يرحم لك الوالدين اخي، ما تصورنيش اصاحبي، تشوهني مع ولادي اصاحبي، الله يرحمك. صافي صاحبي، صافي، اسمح لي، الله يرحم لك الوالدين، راه دايز مع الطريق انا. هما ماشي صاحبي، ماشي. صافي اخي، الله يرحم لك الوالدين اخي. تما. خويا، ما تصورنيش، انا مزاوك، اسمح لي، الله يحفظك اخي، راه دايز. علاش صاحبي؟ مالكم معايا صاحبي؟ واش درت لك شي حاجة؟ ها؟ جلس، انا نوريك شنو درت. درت لك شي حاجة صاحبي؟ هما الا جاوبوني انا تنصوني عليهم دابا. جلس انا. خليني، الله يرحم لك الوالدين. جلس. راه جلس. دايز صاحبي، راه كنت دايز صاحبي. طلق مني يا صاحبي، طلق مني. جلس. طلق مني، الله يرحم جلس. لك الوالدين. جلس. جلس. يا صاحبي، ما تصورنيش جلس. يا صاحبي. جلس. مشكلة هادي يا صاحبي، اش درت لكم يا صاحبي؟ دخلت هكا والله. شكون انت؟ هو مالي يا صاحبي. حيد. صافي يا صاحبي، الله يرحمك. علاش داير النقاب؟ علاش؟ الله يحفظك اخويا، علاش راه داير؟ دايز، كانوا الدراري خايف شي وحدين اخي يتعرضوا ليا وصافي درتو، تيتعرضوا ليا ديما هنايا يا صاحبي. صافي اخويا، الله يرحمك، ما تصورنيش، الله يرحمك. خويا، راه لقى شي واحد مرشي اخويا. والناس صاحبي، كدير ما هنا؟ تقولش اخويا، ما بابا جاي تصورنيش. البوليس. ها هو راه شي صوني التليفون دابا، نستنى هما تيجاوبوني دابا هاي هنايا. commissariat، انا هما دابا يدوزوا، دابا يبان لك دايرين. صافي اخويا، صافي. ريح، هما دابا شنو حيد يدوزوا. الغطا؟ حيد. الله يرحم بوك اخي، ما تكشفش لي على وجهي. كشف لي على وجهه، كشف لي على وجهه، نشوفوه بعدا، كشف لي على وجهه. الله يرحم بوك. كشف لي على وجهه. والله تحشوم عليكم. حيد على والله وجهه. تحشوم عليكم، واش درت لك؟ الو، السلام عليكم. حيد حوايج. السلام عليكم، السلام عليكم، تحياتي خوتي، كي دايرين؟ بخير؟ بلاتي نحيد لكم هذه. مجرد تمثيل، فهمت؟ خلعتوني يا صاحبي، انا غادي لدار، غادي تجيب لي شو، خلعتوني يا صاحبي. شد عليا هادشي. انا ندوي معاه، فهمتيني هذا بغيت انا ما نفهمك. انت جيتي دخلتي، راه تنشوف الفيلم. وراه مزيان. نديرو معاك ولا والو. دابا انا راه دزت من هنا باش لي واقف تسحب لي شي مرا. كي شفتوا معايا، يعني راجل داير النقاب ودخل على مرا ديال الراجل، في الاخير تيحصلوا الزوج ديالها، وهنا كيعيط، كيشدوا وكيعيط رجال الامن مشكورين. هذه قصة واقعية وقعت في المجتمع المغربي ديالنا، شفناها وعشناها والكل شافها. ودابا انايا الرسالة ديالي اللي بغيت نوصل لكم اخوتي هي، مثلا ماشي كنعمم، غير بعض. كاين بعض النساء اللي الازواج ديالهم كيكونوا مثلا يعني في الصحراء، في العسكر، في اوروبا، فهمتي؟ يعني كتشوف الزوج ما كاينش، كتبقى تدخل عليها واحد الراجل مثلا اللي داير نقاب باش ما يعرفوش الجيران. لهذا بغيت نوصل رسالتي للناس والجيران: الا شفتوا شي واحد كيدخل عند شي مراه، ولا شي حد كيدخل عند شي مراه بالنقاب وهي متزوجة ولا الزوج ديالها ما كاينش، حاولوا تدخلوا، لان المسالة من حقكم، لانكم جيران وخصكم تدخلوا. ربما تكون بصح السيدة جايبه واحد لابس النقاب وداخل عندها. فتحياتي للنساء اللي كيلبسوا النقاب الشرعي، انا ماشي ضدكم، بالعكس، كاينين الناس اللي متطفلين عليه وكيوسخوا الصورة ديالو. وتحياتي، الرسالة ديالي واصله 100%. والسلام عليكم اخوتي العزيز، الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون زوين بزاف بزاف بزاف. تحياتي.